وربحنا قضية في تاجيل المؤتمر، ولكن وقع abus de pouvoir من طرف قيادة التكتل اللي معناها elle s'est argumentée اللي فرانسوا هولاند جاي لتونس وضيف ويحشموا قدام القوى الاجنبية اللي جايه، والقضاء مشى معاهم، وشيء غريب معناها كيفاش في 24 ساعة يتقلب القضاء، يكون حاكم حكم وغدوه تحكم حكم اخر. والقضية في الاصل اللي كانت معناها محددة اليوم 27 سبتمبر تاجلت 15 نوفمبر، وزاد اجلوها توا ل 15 جانفي. احنا نتمناو انه تغيب هالممارسات هذه، لانه تعدد الاحزاب يعمل برشا ضبابية للمواطن وما يفهمش، وشوف في عائلات من نفس الفكر، وفي عوض يكون حزب واحد يلم الناس الكل والتيارات هذه الكل، يولوا 20 حزب وكل واحد يقول لك انا، وفي الاخر ينحيوا المصداقية على العمل السياسي اللي هو يكون لازم يكون معناها متسم بالاخلاق، لانه السياسيين اذا كان يغيب عليهم الاخلاق ووضوح الرؤية و la tracée، خريطة طريق واضحة باش يهز فيها معناها بلاد كاملة بعد.